الصورتين هذول صورتهم بنفس المكان، بنفس الإضاءة، بنفس الكاميرا، والشغلة الوحيدة اللي غيرتها هي العدسة. شنو معنى هاي الأرقام المكتوبة على العدسات؟ وشنو الفرق بين عدسة وعدسة؟ ليش المصورين عادة يكون عندهم أكثر من لينس؟ وشلون الواحد يختار العدسة المناسبة؟ بهذا الفيديو راح أجاوبكم على كل هاي الأسئلة. كل عدسة تنطي منظور مختلف عن غيرها، ولذلك أغلب المصورين وخصوصاً اللي يصورون الفيديو يستخدمون أكثر من عدسة بتصويرهم حتى يصورون الحدث من أكثر من منظور. شوفوا، الكاميرا هي الجسم والعدسة هي العين. جسم بدون عين ما راح يقدر يشوف شيء. مهمتنا اليوم إنه نعرف شنو الفرق بين العدسات حتى نعرف يا عين أو يا عدسة يعني نختار لما نصور. سوني FE 135 ملم f1.8 GM، هذا اسم هاي العدسة. بس شنو معناه؟ أول جزء هو اسم البراند، ثاني جزء هو نوع رأس العدسة، ثالث جزء هو البعد البؤري أو الفوكال لينث، رابع جزء هو فتحة العدسة أو الأبيتشر، خامس جزء هو نوع الإصدار، ومرات يكون اكو أجزاء ثانية بالاسم تدل على خصائص معينة تتميز بها العدسة. البراند ونوع العدسة راح نختارها حسب الكاميرا اللي موجودة عندنا، والإصدار والخصائص تختلف من شركة لشركة، بس أهم شيء راح نركز عليه هو البعد البؤري اللي عادة ينقاس بالمليمتر، وفتحة العدسة اللي عادة تنقاس بالإف ستوب. هاي هي أهم شغلتين وهي الأساس بعالم العدسات، ولذلك إذا سألت أي مصور بأي عدسة أخذت الصورة الفلانية راح يذكر لك فقط البعد البؤري وفتحة العدسة. مثلا هاي الصورة إذا سألتني بيا عدسة مصورها راح أقول لك بعدسة 135 f1.8. بس نرجع لنفس السؤال، شنو هاي الأرقام وش يصير لما تتغير؟ أوكي، هسه أشرح لك. بالدقائق الجاية راح أسولف لك عن البعد البؤري، ووراها راح أسولف لك عن فتحة العدسة، ووراها راح نشوف شنو الفرق بين العدسات البرايم وعدسات الزوم، وراها راح نشوف شنو الفرق بين العدسات الغالية والعدسات الرخيصة، وبعدين راح نشوف شنو أنسب عدسة ممكن أنت أو أنت تشتروها. البعد البؤري ينقاس بالمليمترات، لذلك عادة لما الواحد يسمع بالبعد البؤري مثلا يسمع ب 50 ملم يقول إذن البعد البؤري هو طول العدسة. لا، البعد البؤري هو المسافة بين سنسر الكاميرا والنقطة اللي تتجمع بها أشعة الضوء ورا ما تدخل للعدسة لما يكون الفوكس على الانفينيتي، وهاي النقطة ممكن تكون بنص العدسة. بس شنو معنى هذا الحكي؟ بصراحة هذا الحكي مو مهم، احنا هنا جايين ندور فن، ما جاي ندرس فيزياء او رياضيات. المهم نعرف شنو تأثير البعد البؤري على منظور الصورة، يعني شو يصير لما يتغير قيمة هذا البعد البؤري. كل ما تتغير قيمة البعد البؤري تتغير زاوية الرؤية، يعني قيمة البعد البؤري هي اللي تحدد لنا ايش قد المساحة اللي نقدر نشوفها قدامنا من خلال عدستنا، بحيث كل ما تقل قيمة البعد البؤري كل ما نقوم نقدر نشوف مساحة أكثر من المنظور أو المكان اللي قدامنا، يعني زاوية الرؤية تكون أوسع، وكل ما تزيد قيمة البعد البؤري كل ما تصغر زاوية الرؤية وتقل مساحة النظر. بس هنا واحد ممكن يقول يعني البعد البؤري هو الزوم، كل ما يزيد البعد البؤري يزيد الزوم، صح؟ صح، بس أنت تعرف شنو تأثير الزوم على تصويرك أصلاً؟ خل أسولف لك، وهنا ركز وياي زين لأنكو ناس ما تعرف شنو تأثير البعد البؤري أو اللي هسه سميناه زوم، وبالتالي يقولون ما نحتاج زوم، لما نريد نصور شيء من قريب نتقرب عليه ونصوره، وهذا الشيء يأثر تأثير كلش كبير على المنظور النهائي للصورة. ولذلك خلينا نرجع للبعد البؤري أو اللي سميناه زوم ونفتهم شنو تأثيره على الصورة لما يتغير. كل ما يقل البعد البؤري كل ما تزيد زاوية الرؤية، وبنفس الوقت الأشياء القريبة من العدسة تقوم تبين أكبر من حجمها الطبيعي، والأشياء البعيدة من العدسة تقوم تبين أصغر من حجمها الطبيعي، وبالتالي الأشياء البعيدة تبين أبعد من الواقع، والأشياء القريبة من العدسة تبين أقرب وأكبر من الواقع، والعكس صحيح، كل ما يزيد البعد البؤري كل ما تقل زاوية الرؤية، وبنفس الوقت الأشياء البعيدة من الجسم اللي نصوره تصير كأنه كلش قريبة، كأنهم ضغطت الخلفية وصارت الأشياء البعيدة من الجسم اللي نصوره قريبة من عنده. زين هذا الحكي بشنو راح يفيدنا؟ هذا الحكي راح يفيدنا انه لما نريد نصور شيء معين نقدر نعرف ايش راح يصير بالضبط لما نختار بعد بؤري معين. مثلا بما انه العدسة الواسعة تخلي الاجسام البعيدة تبين ابعد من الواقع، بالتالي راح نختار عدسة واسعة لما نريد نصور مساحات داخلية حتى يطلع المكان اكبر من حجمه الحقيقي. ولما نحتاج نصور اشخاص صورة قريبة راح نتجنب نستخدم العدسات الواسعة حتى لا تتشوه معالم الوجه، وبالتالي راح نستخدم بعد بؤري أطول ونبتعد عن الشخص ونصوره حتى تطلع معالم وجهه بشكل حلو. نفس الشيء لما نريد نصور منتجات نختار مثلا عدسة واسعة ونتقرب من الشيء اللي نريد نصوره بحيث نبالغ بحجم المنتج ونطلع مساحة أكبر من الخلفية، أو نختار عدسة ضيقة بحيث نضغط الخلفية ونحصر زاوية الرؤية.
للمناظر الطبيعية نختار بعد بؤري بحيث يطلع لنا مساحة أكبر من المنظر اللي قدامنا، أو بالعكس نختار بعد بؤري بحيث يقرب الأشياء اللي بالخلفية أكثر. بالحياة البرية نختار بعد بؤري طويل حتى نقدر نصور الحيوانات من بعيد بدون ما نتقرب منها، ولكل نوع تصوير نستخدم بعد بؤري بحيث يطلع لنا المنظر اللي نريده. زين، هسه افتهمنا شنو تأثير البعد البؤري على الصورة اللي نريد نصورها، بس يا عدسات نقدر نعتبرها واسعة ويا عدسات نقدر نسميها ضيقة. هسه أقول لكم العدسات حسب طولها البؤري راح نقسمها ل6 مجموعات. العدسات اللي طولها البؤري بين 9 ملم إلى 18 ملم راح نسميها الترا وايد لينسز، العدسات الواسعة جدا. العدسات بين 16 إلى 35 ملم راح نسميها وايد لينسز، عدسات واسعة. العدسات من 28 إلى 70 ملم راح نسميها ستاندرد أو نورمال لينسز، عدسات ذات أبعاد بؤرية طبيعية. طبعا سميناها بهالاسم هذا لأنه هاي العدسات هي أقرب شيء للبعد البؤري اللي تشوفه عين الإنسان. العدسات من 70 إلى 100 ملم نسميها ميديوم تيليفوتو، عدسات متوسطة التقريب. العدسات من 100 إلى 300 ملم نسميها تيليفوتو لينسز، عدسات تقريب. والعدسات من 300 إلى 600 ملم نسميها سوبر تيليفوتو لينسز، عدسات شديدة التقريب. الشركات عادة يكون عندهم عدد كبير من العدسات حتى يغطون احتياجات كل المصورين، فمثلا شركة سوني عندهم أكثر من 65 عدسة يغطون بها هاي المجموعات اللي حكينا عليها، وكل شركة تكون عندهم عشرات العدسات يغطون بها هاي الأبعاد البؤرية المختلفة. طبعا أسهل طريقة إنه الواحد يشوف شنو الفرق بين العدسات من ناحية البعد البؤري هي إنه يفتح كاميرا الموبايل ويجرب، لأنه أغلب الشركات مع الموبايلات هالأيام تخلي 3 عدسات أو أكثر بكل جهاز، فهاي العدسات أبعادها البؤرية مختلفة. عادة العدسة الأساسية بالموبايلات يسموها X1 يكون بعدها البؤري عادل 26 ملم، والعدسة الثانية الواسعة يسموها X0.5 بعدها البؤري يعادل 13 ملم، وعدسة التقريب اللي عادة يسموها X2 يكون بعدها البؤري 52 ملم، وأكو همينة مرات عدسات X3 اللي يكون بعدها البؤري 78 ملم. جربوا صوروا شغلة معينة بالموبايل بأكثر من عدسة وقربوا عليها بحيث تظل الشغلة اللي تصوروها ماخذة نفس الحجم من الصورة، وشوفوا شنو الفرق بين الصور اللي راح تطلع وياكم. قبل شوية قلنا انه بكل عدسة اكو رقمين كلش مهمة، واللي هي البعد البؤري وفتحة العدسة. هسه افتهمنا شنو يعني البعد البؤري وشنو تأثيره على الصورة، تعالوا خلينا نشوف شنو يعني فتحة العدسة وشنو تأثيرها على الصورة. فتحة العدسة لما تكون واسعة تدخل كمية أكبر من الإضاءة للكاميرا، ولذلك عادة بالتصوير الليلي يفضل أنه نستخدم عدسات تكون فتحتها أكبر. بنفس الوقت لما تكون فتحة العدسة واسعة يزيد عمق الميدان وينعزل الجسم اللي نريد نصوره عن الخلفية وباقي العناصر الموجودة بالصورة. والعكس صحيح، كل ما كانت فتحة العدسة ضيقة أكثر كل ما قلت كمية الإضاءة اللي تدخل للعدسة وقل العزل اللي بالصورة. موضوع فتحة العدسة والإعدادات وتأثيرها على إضاءة الصورة وكل هاي الأمور شرحت عنها بالتفصيل بفيديو مثلث الإضاءة اللي تقدرون تلاقوه موجود على قناتي على اليوتيوب. أما إذا ما عندكم أي فكرة عن موضوع فتحة العدسة فأنصحكم تشوفون هذاك الفيديو وترجعون هنا. أما بهذا الجزء من الفيديو فراح أحكي عن خصائص العدسات من ناحية فتحة العدسة. فتحة العدسة تنقاس بالإف ستوب، بحيث كل ما قل رقم الإف كل ما زادت فتحة العدسة. يعني فتحة عدسة F1.8 هي أوسع من فتحة عدسة قيمتها F4. يقل رقم F تتوسع فتحة العدسة، يزيد رقم F تتضيق فتحة العدسة. أغلب العدسات نقدر نضيق فتحة العدسة مالتها لغاية F22، بس أقصى قيمة لفتحة العدسة مختلفة من عدسة لعدسة، ولذلك عادة ينكتب على العدسة فقط رقم أقصى فتحة عدسة. كما قلت عدسة. وهذا الرقم المهم اللي قلنا لازم ننتبه له لما نختار عدسة معينة. يعني مثلا هاي العدسة أقصى قيمة لفتحتها هي F1.8، بينما هاي العدسة أقصى قيمة لفتحتها هي F4. خلينا مركزين هنا انه كل ما قل رقم F كل ما زادت فتحة العدسة. قيمة رقم F تتناسب عكسيا ويا فتحة العدسة، يعني كل ما كانت قيمة رقم F اللي مكتوبة على العدسة أقل كل ما أحسن، لأنه معناها فتحة عدستها أكبر. زين، هسه افتهمنا انه قيمة رقم F اللي مكتوبة على العدسة هي قيمة أقصى فتحة، بس بشنو هذا الموضوع راح نستفاد من عنده وشلون راح يأثر على تصويرنا؟ هسه اقول لكم. ابسط مثال، شوفوا هاي الصورتين، الصورة اللي على اليمنى اخذتها بفتحة عدسة قيمتها F1.2، والصورة اللي على اليسرى اخذتها بفتحة عدسة قيمتها F5.6. لاحظوا كمية عمق الميدان والعزل اللي بالصورة،
الصورة اللي على اليمين قدرت أصورها لأنه أقصى فتحة عدسة بهاي العدسة اللي استخدمتها كانت f1.2، وبنفس الوقت الصورة اللي على اليسرى احتاجت 4 أضعاف قوة الإضاءة اللي استخدمتها بالصورة اللي على اليمين حتى تطلع بنفس الإضاءة. وهنا انتبهوا على إعدادات التصوير. وهنا مثال ثاني استخدمت فتحات عدسات مختلفة، وشوفوا بنفسكم الفرق بالنتيجة. هنا بهاي الصورة حبيت استخدم فتحة عدسة واسعة حتى اعزل الشخص عن الخلفية. طبعا مو دائما نستخدم اقصى فتحة عدسة لما نصور، بس هاي الامثلة كانت للتوضيح ايش قد ممكن فتحة العدسة القصوى بالعدسة اللي نستخدمها تغير بالمنظر النهائي للصورة. هسه المهم انه عرفنا انه الرقم اللي ينكتب على العدسة هو رقم اقصى فتحة ممكن نوصل لها، وراح نلاحظ فد شوية انه كل ما تقل قيمة اف كل ما تكون العدسة أغلى، لأنه تركيبتها من الداخل تكون معقدة أكثر. وراح نلاحظ هم فد شوية أنه قيمة رقم F راح تختلف لما نستخدم عدسات زوم ولما نستخدم عدسات برايم. بس شنو يعني أصلا عدسة زوم وعدسة برايم؟ العدسات تنقسم لنوعين، برايم لينسز أو بالعربي يسموها عدسات أولية، واللي هي العدسات اللي يكون طولها البؤري ثابت واحد ما يتغير، مثلا عدسة 50 ملم أو عدسة 135 ملم. هاي العدسات تنطينا منظور واحد فقط ويكون مكتوب عليها بعد بؤري واحد. والنوع الثاني هو الزوم لينسز أو بالعربي يسموها عدسات التقريب أو التكبير. هاي العدسات نقدر نغير طولها البؤري، يعني نقدر نستخدمها حتى نزوم. هاي العدسات يكون مكتوب عليها الأبعاد البؤرية اللي ممكن نغيرها من أقل إلى أقصى بعد. مثلا عدسة مكتوب عليها 14 إلى 24 ملم، معناها نقدر نغير طولها البؤري لأي قيمة بين ال 14 وال 24. وهنا أول شيء ممكن يجي ببال واحد يقول اوكي، ما دام اكو عدسات نقدر نغير طولها البؤري هذا الشيء ممتاز احسن، لا عاد ليش اكو عدسات طولها البؤري ثابت؟ خوش سؤال، بس اكيد اكو اشياء تميز البرايم لينسز ما موجوده بالزوم لينسز، واكو اشياء تميز الزوم لينسز ما موجوده بالبرايم لينسز. لذلك تعالوا خلينا نشوف شنو الفرق. اول شيء واكبر فرق بين البرايم لينسز والزوم لينسز هو انه فتحه العدسه القصوى بالبرايم لينسز عاده تكون اكبر من فتحه العدسه القصوى بالزوم لينسز. يعني بالبرايم لينسز نلقى عدسات فتحتها يكون f2 او اقل، مثلا f1.8 او f1.4 او f1.2، بينما بالزوم لينسز اكبر فتحه عدسه هي f2.8. وكمثال هاي الصورة صورتها بعدسة برايم 135 ملم f1.8. هذا اللوك اللي طلع وياي، ومنظر الخلفية مستحيل أقدر أحصله بأي عدسة زوم موجودة بالسوق. ثاني فرق هو أنه عدسات البرايم عادة نطلع التفاصيل حادة أكثر من عدسات الزوم. ثالث فرق هو أنه عدسات البرايم اللي فتحتها واسعة عادة تكون أرخص من عدسات الزوم. وعلى سيرة الأسعار، هواي نسمع مصورين يقولون أنه العدسات تكلف فلوس أكثر من سعر الكاميرا، مع العلم أكو هواي عدسات رخيصة بالسوق. فشنو السبب اللي يخلي المصورين يشترون الشيء الغالي؟ وشنو أصلا الفرق بين العدسات الغالية والعدسات الرخيصة؟ أول فرق هو أنه جودة تصنيع العدسات الغالية من الداخل ومن الخارج يكون أفضل. الخارج عادة يكون مصنوع من مادة أقوى، والزجاج المستخدم بتصنيع العدسة يكون مختلف ومعالج أكثر، بحيث لما نصور الألوان والإضاءة والانعكاسات والتباين يطلعون بشكل أفضل. والعدسات الغالية عادة يكون بيها غاز جيت يمنع دخول الوسخ والتراب نهائيا لداخل العدسة. ثاني فرق، العدسات الغالية تكون مكونة من مجموعة معقدة من الزجاج بداخلها، وهذا التعقيد بالتصنيع يخلينا نحصل على عدسة فتحتها أكبر. وكمثال هاي العدستين اثنيناتهم برايم لينسز، اثنيناتهم بعدهم البؤري 50 ملم، وحدة سعرها $250 ووحدة سعرها $1900. العدسة الرخيصة فتحتها f1.8 والغالية فتحتها f1.2. راح نلاحظ انه اثنيناتهم بعدهم البؤري 50 ملم، بس العدسة الغالية حجمها أكبر ووزنها أكثر من العدسة الرخيصة، وهذا الشيء بسبب تركيبتها المعقدة وكمية الزجاج اللي بداخلها. طبعا هذا التعقيد بتصنيع وتركيب الزجاج بداخل العدسة مو بس يخلينا نحصل على فتحة عدسة أكبر، إنما يخلينا نحصل على صورة أفضل بشكل عام. يعني صورة حادة التفاصيل أكثر، الديستورشن أو التشوهات البصرية مالتها تكون أقل، والأبريشن أو الانحراف يكون أقل، والديفراكشن أو الحيود مال العدسة يكون أقل، خاصة بحواف الصورة نلاحظ هذا الشيء. ثالث فرق، العدسات الغالية يكون بيها مواصفات ومميزات ما موجودة بالعدسات الرخيصة، مواصفات مثلا نظام تقليل الاهتزازات، وأنظمة التحكم بالعدسة بصورة عامة تكون مرنة أكثر، ونظام الفوكس بيها يكون أسرع وأدق من نظام الفوكس بالعدسات الرخيصة. رابع فرق، عدسات الزوم الرخيصة تكون فتحتها أضيق من عدسات الزوم الغالية، وفتحة العدسة تتغير لما نغير البعد البؤري، بينما فتحة العدسة القصوى تكون ثابتة لما نغير البعد البؤري بعدسات الزوم الغالية. هاي أهم الفروقات بين العدسات الغالية والرخيصة. هسه ورا ما افتهمنا شنو أنواع العدسات الموجودة والفروقات بيناتها، تعالوا خلينا نشوف شنو أنسب عدسة ممكن تستخدموها بتصويركم.
بالتصوير اكو هواي اختصاصات، والمصورين مال كل اختصاص يفضلون عدسات معينة أكثر من غيرها. يعني شنو؟ يعني مثلا مصورين المناظر الطبيعية يفضلون يستخدمون الترا وايد لينسز والوايد لينسز. مصورين الحياة البرية يفضلون السوبر تيليفوتو. مصورين الرياضة يفضلون الميديوم تيليفوتو والتيليفوتو، وعادة يختارون عدسات زوم حتى يكون عندهم مرونة بالتقريب. مصورين الأشخاص ومصورين الأعراس يفضلون الستاندرد فوكال لينث والميديوم تيليفوتو والتيليفوتو. مصورين المنتجات يفضلون الستاندرد والميديوم تيليفوتو. مصورين الأماكن الداخلية والتصاميم المعمارية يفضلون الألترا وايد لينسز والوايد لينسز. طبعا هاي التفضيلات مو فد قاعدة وإجباري كل المصورين يمشون عليها. التصوير بالنهاية هو فن، والفن غير مقيد بأي قواعد. فمثلا ممكن نشوف مصور منتجات يستخدم عدسة واسعة حتى يطلع لقطات مختلفة، رغم أنه قلنا مصورين المنتجات ما يفضلون العدسات الواسعة. ونشوف مثلا مصور المناظر الطبيعية مرات يستخدم عدسات تقريب، رغم أنه قلنا مصورين الطبيعة يفضلون العدسات الواسعة حتى يطلعون مساحة أكثر. المهم هسه عرفنا شنو الفرق بين العدسات وشنو المصورين بكل اختصاص يفضلون، وهسه انتم تقدرون تقررون شنو اكثر عدسات تفيدكم. فتحوا على الانترنت شوفوا شنو العدسات المتوفره، شنو مواصفاتها، شنو اسعارها، وعلى هالاساس قرروا يا عدسات تريدون تختارون. ومثل ما قلنا اغلب المصورين المحترفين يكون عندهم اكثر من عدسه، والسبب هو انه مرات الشيء بدنا نصوره نحتاج نطلعه من اكثر من زاويه ومن اكثر من بعد حتى نوصل الصوره كامله للمشاهدين. صحيح اكو ملاحظه مهمه خاصه المصورين الاشخاص، مو بس فتحة العدسة تأثر على عمق الميدان وتخلي الخلفية مغوشة بحيث نعزل الشخص اللي نريد نصوره عن الخلفية، إنما حتى البعد البؤري يأثر. يعني كل ما تكون العدسة اللي نستخدمها طولها البؤري أطول، كل ما زاد عزل الخلفية عن الجسم. مثلا هنا هاي الصورتين اثنيناتهم كانت بفتحة عدسة f2.8، بس راح نلاحظ إنه بالعدسة اللي طولها البؤري طويل الخلفية طالعة مغوشة أكثر بهواية من العدسة اللي طولها البؤري قصير. ولذلك مصورين الأشخاص مرات يستخدمون تيليفوتو لينسز حتى يعزلون الشخص اللي يريدون يصوروه عن الخلفية. هاي كانت أهم الأساسيات اللي تخص موضوع العدسات، وأتوقع أي مصور مبتدئ لازم يعرفها. بس أكو شغلات ثانية هم تخص العدسات لازم تتعلموها إذا تريدون تحترفون مجال التصوير. بس حتى هذا الفيديو ما يكون طويل وممل، ما راح أشرح عن هاي الأشياء بالتفصيل، بس راح أذكر لكم إياها وأنتم بحثوا عنها وتعلموها. ضروري تبحثون عن الفرق بين الفول فريم سنسر والكروب فريم سنسر، وشنو يعني كروب فاكتور، وشنو يعني equivalent focal length، وشلون هذا الشيء ممكن يأثر على البعد البؤري ومنظور الصورة. ابحثوا عن شيء اسمه minimal focal distance، يختصروه MFD. هذا هو اللي يحدد لنا ايش قد اقصى شيء نقدر نتقرب من الجسم اللي نريد نصوره ونقدر نسوي فوكس، وهذا مهم جدا انه تعرفوه اذا تريدون تصورون لقطات ماكرو. اكو شغلات نركبها على العدسه مثل الفلاتر والادابترات والاكستنشنات، هاي هم تقدرون تبحثون عنها وعن استخداماتها. اكو عدسات صغيره يسموها بانكيك لينسز، هاي جدا عمليه بالسفر، هم تقدرون تدورون عليها. اكو عدسات يسموها فيش اي او عين السمكه، ابحثوا عنها وشوفوا شنو الفرق بينها وبين عدسات الركتيلينير. اخيرا بالسينما وبالافلام يستخدمون عدسات سينمائيه تكون بيها مواصفات مختلفه خاصه بانظمه الفوكس، هاي همينه تقدرون تبحثون عنها. هذا كان موضوع اليوم. حتى تستفادون من المعلومات المذكوره بهذا الفيديو انصحكم انه اول شيء تشوفون فيديو مثلث التعريض اللي موجود على قناتي على اليوتيوب، وبعدين ترجعون تشوفون هذا الفيديو مره ثانيه. طبعا ويا الممارسه والتجربه ان شاء الله كل شيء راح يكون واضح ومفهوم. انا محمد حسان وهذا كان فيديو اليوم، اشوفكم بالفيديوهات الجايه. Alpha.